كانت طالعة بوجهي فجأة. okay هذا واحد بس. هاي شو الدرجة؟ natural، هاي درجتي المفضلة من NYX. so هاي الطريقة، رسم سريع على الشفايف. طبعا عيد ميلاد اليوم عائلي، يعني العيلة نحن بس، اختي وزوجها وولادها اللي اصلا هن عيد ميلادهم اليوم. ف كانه كتير حلو. طبعا الحركة المفضلة عندي انه ليه حس طرف اكبر من طرف. okay هيك احسن، يمكن السحبة، ما علينا. نرجع بنطب عليه بال powder مشان الدرجة تخف، لونه يخف. قد cute. بعدين راح احط هاد اللي حكيت لكم عنه امبارح. رايحة ابدل، وبدنا نضيف شغلة نسيت، نحط ال setting spray وال highlighter. شكرا يا جماعة نسيته. okay so okay، بس خايفة هلا شوي يكون تقيل يقعد يلبط على وجهي ال highlighter. so okay هون قد حلو. okay انا جوي ال highlighter، و please ما حدا يناقشني. oh my God قد ايه cute، كيف الميك اب بيفرق. so I think رح اصور لكم تيك توك صراحة اذا هيك شكلي ظابط. ترقبوا، اعطوني اغاني. by the way اغاني، اغلب الاغاني البنات اللي بختارها بحسابي التيك توك بيكونوا من ورا فانزاتي، انتوا كله من وراكم، لانه كتير بتحطوا اغاني حلوة، ولما اسمع خلاص بيخطر على بالي انه قررت اصور عليها. so بحب اقول لكم انه فانزاتي حبايب قلبي، مستحيل استغنى عنهم بحياتي. بحس انه بتعرفوا لما انسان يدخل باكتئاب ويكره الكل، انا مستحيل اكرهكم حرفيا. يعني ما بعرف، بحس انه انتو هيك بتعرفوا لما كمان اكون متضايقه بلجأ لكم مرات، انه بقعد احضر فيديوهاتكم بتسوي اياها، او بفوت بشوف ما شاء الله قد هيك في ناس بتنزل عني، بتحبني وبتحضرني. فالحمد لله، الله يديم هالمحبه ويخلي لي اياكم. قديشني cute، قديشني معبره، وقديشني مضيعه اغراضي. يعني مو طبيعي الصراحه قد انا بضيع اغراضي يعني. so بدي بس بدي brush احط فيها eye shadow خفيف. كثير جابالي احط eye shadow. طبعا ليش اخلص شي على وقت؟ انا خايفه بعرسي اتاخر على دخلتي، يعني الفوتة تبعت العروس، اكون والله قاعده عم اصور اقول خلص خلص مشان الله فوتوا حدا بدالي مبدئيا. okay عرفت شو بدي اعمل، بدي احط شوي بني تحت هيك، نفس الشي هون. رح البس وارجع لكم. okay يا جماعة رجعت لكم مع ال outfit. outfit خفيف لطيف. كان ببالي من زمان هذا ال outfit، بس اول شي كان ببالي فستان، بس ما لقيت الفستان وين طار ما بعرف، فخطر على بالي هذا، بس لسه بدي البس طوق، ما بحب رقبتي تكون فاضية، فرح البس طوق. وهلا بدنا نفكفك الشعرات. هلا الساعة 8:15، بس لسه لبين ما يجوا رح تكون صارت الساعة 9، ونحن حتى بالعائلية ما بنلتزم بالمواعيد. والله شوفوا الغرة فكيتها من شوي وتفاجأت فيها، ف خايفة امشطن وينفشوا، فجبت للاحتياطات العامة الزيت هذا كثير بستعمله. ف نبلش المهمة. لسه بدي البس خواتم ذكروني. خايفة. okay يلا الله يستر الله يستر. wow رح ينفش على فكرة، بس لازم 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 زيت. okay شوفوا ال volume. ويا قلبه حس اني بحب. oh my God كثير حبيت الشعر. wow، خلينا نشوف النتيجة النهائية. حضرتك دي النتيجة النهائية. Oh my god، wow، طلع كتير حلوة كأني اليوم يا جماعة، ولا لا؟ شو رايكم بالموضوع؟ يعني هل بتأجمعوا معي على الموضوع هاد ولا لحالي؟ هاد رأيي لحالي. كأني كتير حبيت، wow، بس حبيته هيك أكتر. خلينا نحط شوية زيت، لا ضرر، يعني شوي، ما بحب أكتر بصراحة أنا، يعني مع إنه هذا الزيت اللي بستعمله ما بيزيت الشعر بصراحة قد ما كترته، بس مع هيك نحط شوي، مو نحط على الجذور مشان ما يزيت الشعر، لأنه على الجذور شو ما كان الزيت منيح أكيد رح يزيت الشعر. هلا صراحة أنا ما جربت يعني بس هيك هي اعتقاداتي أنا. okay، بس يمكن ارجع شوي الف الغرة، انا ما بحب صراحة الغرة تبلش اللفة تبعيتها من تحت، بحب اللفة تبلش من فوق، فيمكن ارجع اعيد عليها شوي مرة تانية. وبس بصراحة كتير حابة. oh my God، عن جد ما شاء الله. انتي مين؟ wow، بدي احط gloss بس اصبروا عليه. هلا بيعتبر خلص ال look. wow، بس لسه بدي احط gloss وبدي البس طوق. ذكروني please، ذكروني، طوق وخواتم. اها، gloss Huda Beauty للابد. شفتوا لانا ولا ما شفتوها؟ oh hi، فكرت عم اعمل عليك اقتحام انه اخرب عليك شيء، بس ليك شعرتي نار. oh my God، ليه؟ انت هلا انتبهتي؟ لا والله مركز، انا هيك كثير happy. wait wait، في ضجه، wait، احكي معنا شوي للمتابعين. okay يا جماعة، هذا outfit. انا صراحة يا جماعة ما شفت ال reaction اول ما شفت لانا، اللي wow، يعني حرفيا قعدت اصرخ. لين حابة اتركه matte، حاسته لابق اكثر على ال look، مو صح؟ انا كان matte بس حطيت عليه gloss. انا حاسه matte لابق اكثر. انت لابق اكثر. جربي هذا، بدي تجربي هذا لين احلى gloss بالعالم صراحة. حرفيا رح تطلعي باربي باربي هيك فورا فورا، بيعمل effect لكل الميك اب. جربي، وهي قلت لهم عنه امبارح guys، هذا من Flormar. جربي، شوفي قد تطلعي بنوته كتكوته. انا بنوته. بس شي امسحي شوي تمه لما تحطي، قبل ما تحطي امسحي، ايوه بس هيك شوي امسحي هيك، يعني انه انا ما بمسح مشان ما يطلع over ال pink الفاقع. عرفتي؟ wow قد ايه cute، كانه كثير حلو كثير. انا بنوته بنوته. wow. شو صحيح guys، معلش نسوي فيديو هيك قصير لشعراتي، عاس انا جاي من بعيد ماشي. wait لازم اسكر الباب، في ضوضاء برا، يوجد ضوضاء في الخارج. استنوا يلا حطوا لي غنية وهيك يعني. الله كأني كتير حبيت هذا الجهاز، تاج راسي. يا جماعة إبداع مستحيل، هذا من SHEGLAM يا جماعة، إبداع. بعطيه لايكات لايكات لايكات، يعني مو like وحدة، حرفيا لايكات. أو خليني أودعكم، مع السلامة. أرجيكم البيت لأنه قربوا يوصلوا، فأول ما يدخلوا بطلت تبرم. شكلها كثير حبت شكلي. في حدا اجى، شو عم يصير؟ لا الاضواء مطفيه. so هذول كلنا رح نطفيهم، رح نترك الاضواء الخافتة هون والشموع. بده يدخلوا هيك. انا okay. في هون فواكه و ماما مسوية تبولة، سوية لانجي قلت لكم سمبوسة، و touch من انه الجينز لانه ما كثير بحب البس جينز ابيض. المهم نجي لهون، هاي الاشياء البسيطة هون رح تكون القعدة آخر شيء، يعني بس نخلص كل شيء. فهذا ال look بدي تعطوني رأيكم، رح أورجيكم إياه بأوضح. هذا هو ال outfit، كثير حبيته، كثير حبيت إنه عدلت الميك اب وكأني مسوية ميك اب جديد. وبس لابسة شرابات صراحة، بس ما رح ألبس shoes. وبدنا نولع الشموع مع بعض، فهاي فقرة مميزة الصراحة عندي. guys أورجيكم هاي الوردة بس قبل ما نكمل. هاي عليها لين وهاي عليها لانا اللي جابت لي هدية. نكمل في هون الفقاعات، حنشغل شموع، بس آخر شي رح نشغل شمعة الخمسة. لهيك أنا ما بعرف أعمل شي بحياتي. نكمل في عنا هون شموع كمان. أي okay، هاي ما راح أشغلها هلا لأنه بحسها رح تنصهر لبين ما أوصلوا. وبس، bye bye. قربوا يجوا وبدي أحط التليفون بشي مكان مشان نتصور، فمش عارفة بدي أحطه بشحني قليل رح يطفي. 100,000 قصة وقصة، بدي أجيب stand، wait. قربوا يجوا وبدي أحط. okay guys، so هاي ال angle تبعت التصوير. معنا الفقاعة، كم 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 كم. معنا الفقاعة واحد، فقاعة اثنين، كل شيء جاهز لسه بس يجوا. رح نخلي المساعدة عندنا تفتح الباب، ماما حاطين عند تحكم التلفزيون. داري داري تعي تعي، وانا بدنا نفقع. يلا يا جماعة سمعت الحكي خلص بكفي، بس هاي لا وهي انا رح جاهزين كثير. صح نستناهم، ممكن يجوا بأي لحظة. فتحت فتحت، يلا فتحت. شو بدك تعملي؟ بدك تعدي الهدايا؟ يلا كم. هاي تفضل. 1 2 3 4 5 6 8 9 10. طب كل هدول الك ولا الك ولا ميودي؟ لانه انت كم عمرك؟ انت صار 5 صح؟ so 5 هدايا الك، 5 الك و5 لميودي. اول شيء اشوف الشعرات. ايه قولي لي شغله. هذا الكونغ فو باندا عم ياكل كونغ فو باندا. عم ياكل كونغ فو باندا. اشوف الشعرات، لفي لفي لفي. اوه.